السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. اليوم جيت نهضر على الزاويه، والزاويه ماشي سيد ولا هادي، الزاوية هي الرجاء البيضاوي، هذيك اللي قاصها ولا اداها تتبعو تابعه. هادشي اللي واقع في الجامعه. وشنو السبب اللي تيأكد بان هاد الفرقة هادي زاويه؟ والخصوص بالخصوص الجمهور العالمي، الجمهور الذي لا يقارن، ما كاين حتى شي جمهور بحالو في العالم. هادشي اللي وقع اليوم واللي شفنا ديال البلاغات ديال الجامعة، يعني الهاشتاغ القجع فاسد اللي زلزلات الاركان ديال الجامعة، التبعات ديالو مازال. اليوم خرجوا قرارات من الجامعة الملكية المغربية بان الديربي غادي يتلعب huis clos، وخرجوا عقوبات على الرجاء، تطوان، اكادير، هادو بثلاثة. موراها تيجي واحد التدوينه ولا تيحط واحد التدوينه بودريقه تينفي كاع داكشي اللي كاين بان ال huis clos والديربي غيتلعب huis clos ومنع تنقل جماهير الرجاء البيضاوي وزيد وزيد وزيد. هادشي شنو تيعني؟ تيعني بزاف ديال التخبطات، وكاين شي حاجة في وسط الكواليس ديال الجامعة، يعني داكشي تيترونجا غير بيناتهم. هو البلاغات كاينين officiels 17 في هاد الشهر هذا توصلوا به كاع الفرق اللي معنية بالعقوبات، الرجاء وتطوان واكادير. وهاد العادة هادي تطرا ديما، يعني الفرق تيتوصلوا ببلاغات ديال العقوبات من لجنة الانضباط وعاد تنشرهم الجامعة. داكشي اللي كان 17 في هاد الشهر الفرق توصلوا بالعقوبات، واليوم كان الجامعة تتنشر هادشي. الجامعة شنو يعني الحاجة اللي خلاتهم يلغيو ولا ياجلوا هاد العقوبات هادي؟ هو انه النهار اللي دار الاجتماع ديال المكتب المديري للجامعة الملكية المغربية والقرارات اللي اتخذاو وفكوا بزاف ديال اللجان في الجامعة، قالوا بلي ملي تفكوا هاد اللجان هادي ما غاديش هذاك الحكم، بحال تنقولوا هاد الاحكام اللي خرجت ماشي تلغات ولكن تاجلات بين ما تخرج لجنة جديدة او يجمعوا لجنة جديدة اللي غادي تبت في هذوك القرارات اللي اتخذاو، واش غتأيدهم، واش غتحيدهم، واش غتزيد فوقهم شي عقوبه من غير دوك العقوبات اللي فيهم. هادو هما الحجج اللي عندهم باش لغاو هاد العقوبات، والديربي ما غيتلعبش huis clos، غيتلعب بالجمهور، وهادوك العقوبات اللي تنزلوا غادي يتلغاو مؤقتا بين ما تجمع لجنة جديدة ديال الانضباط. هادشي تيثبت القوة ديال الجمهور ديال الرجاء البيضاوي. كلمة وحده، حمله وحده في الفيسبوك زلزلت بزاف ديال الحوايج، ومن حقهم يعني باش تحمي المصالح ديال الفريق ديالك وباش تقوي الفريق ديالك خصو يكون عندك جمهور قوي بحال جمهور الرجاء البيضاوي. وهادشي اللي كان عندنا في هذا الفيديو ديال اليوم، والسلام عليكم.